لو حد بيحب يدي لابنه وصفة طبيعية للكحة، أسهل حاجة وحاجة موجودة في كل بيوتنا، مية دافية عليها ليمون عليها معلقة عسل. ده من الحاجات اللي بتساعد على تهدئة الكحة، لأن العسل مضاد للبكتيريا وبيساعد على تهدئة الحلق، والليمون فيه فيتامين سي فبيساعد على رفع جهاز المناعة، فبيشتغلوا مع بعض ان هما يهدي الكحة اذا كانت بسيطة. اما لو كانت شديدة ممكن ادي المشروب ده، بس لازم استشير الطبيب الاول.